في قرية ما كان يعيش صبي يدعى علي. كان علي من عائلة فقيرة. كان والده عاملا بالكاد يكسب قوة يومه. لم يكن لدى علي ملابس جيدة ولا كتب ولا أي وسيلة خاصة، لكن كان لديه شيء واحد رغبة. كان علي يحب الدراسة كثيرا. كان يذهب إلى المدرسة كل يوم حافي القدمين تقريبا، حاملا كتبه القديمة الممزقة. كان الأطفال يسخرون منه كثيرا، لكنه لم يهتم أبدا. كان يعلم أن مستقبله يكمن في التعليم. في يوم من الأيام جاء معلم جديد إلى المدرسة. رأى بريقا خاصا في عين علي. قال له: يا بني، استمر في الاجتهاد. سأعطيك الكتب من عندي وسأدرسك في المساء. تغيرت حياة علي. كان يتعلم في المدرسة صباحا ويتلقى دروسا خاصة من المعلم مساء. وبعد سنوات من الجهد المستمر حصل علي على منحة دراسية والتحق بأكبر كلية في المدينة. واليوم أصبح علي طبيبا ناجحا. عاد إلى قريته وفتح مستشفى صغيرا ويعالج الفقراء مجانا. وكان يقول لكل طفل: الفقر ليس ضعفك، بل يمكن أن يكون قوتك إذا سعيت بصدق.